من كم يوم بعد مباراة ليفربول وأرسنال واللي انتهت 2-2 اجى الصحفي وسأله لأرنولد وقال له شو اللي خلاكم تعملوا العودة بالنتيجة وتتعادلوا بعد ما كانت نتيجة 2-0 للأرسنال. أرنولد ما قال له طبعا الضغط العالي ولا التبديلات تبع يورغن كلوب. أرنولد قال له بالضبط أعتقد أن ما فعله جرانيت تشاكا جعل جمهور الأنفيلد يشتعل، وهذا ما جعلنا نعود في اللقاء. ايه مثل ما سمعتوا، لحظة طلوع خلق، خناقة بسيطة مشادة كلامية وبعدها اشتباك عن ناعم بين تشاكا وأرنولد خلت جمهور الأنفيلد كله يفيق ويصحى بعد ما كان نايم تماما بالشوط الأول، وخلت لعيبة الليفر تغلي غلي وتعلي أكثر من رتم المباراة، وبجوزها هي الخناقة تخلي لقب البريمير ليج يروح من إيد الجانرز. يعني لحظة طلوع خلق واحدة للاعب عم يؤدي واحدة من أفضل مواسم بحياته، وهو واحد من أهم ركائز مايكل أرتيتا، كان لها تأثير الدومينو وممكن تخسر الأرسنال اللقب. لهيك اليوم جاي أحكي لكم يا شباب عن أكثر 10 لاعبين مشهورين بالغضب بعالم كرة القدم، لعيبة دائما طالع خلقة وروحها بروس مناخيرها ومستعدين يطالعوا شبرية بس إذا حسوك إنه مو عاجبك، أو فيك تسميهم لهدول اللعيبة إنه هن أسياد الأغلي فوتبول. وبما إنه هلا ذكرنا لهذا اللاعب فبنبلش فيه، مو غلط أبدا. طب الرقم 1 عندنا جرانيت تشاكا. هلا هي ما المرة الأولى اللي بيفوت فيها تشاكا بصراع من هذا النوع، لا هذا الشيء طبيعي عنده. تشاكا من أول ما ظهر كان واضح أسلوبه البدني والحدة تبعه باللعب، وأكيد أرتيتا عنده إياه حجر أساسي بالفريق لهذا السبب، لأنه هو فيكم تقولوا إنه أزعر الفريق أو اللاعب يلي طول الوقت مقضية التحامات وثنائيات، ووين في طابة بنص الملعب بيتدخل وبيحارب ليقطعه. بس الحدة باللعب بتخليه بكتير أوقات لاعب مؤذي ولاعب معرض بشكل مستمر لياكل بطاقات ملونة. الصفة عند تشاكا ظهرت فورا من أول ما اجى على الأرسنال ب 2016 وقت انطرد ضد سوانسي سيتي بعد تدخله الخشن والمؤذي ضد اللاعب مودو بارو. طبعا هي العصبية ما ضد الخصوم فقط، لا، لأنه بمرة من المرات هالعصبية كانت على وشك تخليه يتقلع من الأرسنال بعد مشكلته الكبيرة مع الجمهور وصافرات الاستهجان يلي أكلها بالملعب. هي الصافرات اجت بعد ما رمى قميص الأرسنال على الأرض بعد الخسارة مع كريستال بالاس بال 2019، وبعد على أثر هي المشكلة راحت وانسحبت منه شارة قيادة الفريق، وكبرت المشكلة كتير بينه وبين جمهور الأرسنال لدرجة أنه كان على بعد خطوة واحدة فقطها من الخروج والانضمام إلى روما. بس أرتيتا كان مصر على حل المشكلة بين الجمهور واللاعب وبقاء هذا اللاعب بالنادي، وبالفعل تشاكا لسه مستمر لليوم ليكون الباد بوي تبع الفريق ضمن مجموعة من الحريف النواعم مثل ساكا وأوديغارد ومارتينيلي، وليأكد تماما المثل يلي بيقول الفريق يلي ما فيه صايع حقه ضايع. طبعا هو منضل بالبريمير ليج ومنضل بلندن كمان. لنروح للاسم الثاني معنا يلي هو الاسكندر الصربي ألكسندر ميتروفيتش. يمكن بعمري ما شفت مباراة فولهام طرف فيها وما شفت ميتروفيتش ما فات فيها بخناقة مع شي لاعب، مستحيل. هذا المهاجم الصربي معروف باسلوبه الخشن والقتالي بالملعب ومزاجه المكركب دائما، يعني شيء انه فايت على الملعب بتحسه مثل الثور الهايج، فايت يقاتل وحاطط الشر بين عيونه ومستعد يواجه اي شلة زعران ويكسر اي شيء بوشهم. يعني هذا اللاعب ازعر بامتياز. بس كمان ميتروفيتش عم يورط حاله بشكل مستمر لعقوبات وبطاقات صفراء لدرجة انه يعد من اكثر المهاجمين اللي تعرضوا لبطاقات بالدوري الانجليزي بالسنوات الاخيره. طبعا تدخلاته المؤذيه لا تعد ولا تحصى، بس كمان تاكدوا تماما انه الزلمه مو شايف قدامه بنوب ومو فارقه مع طيبه قلبه يعلق معك مين ما كنت تكون، سواء كنت لاعب او حكم او ان شاء الله لو كنت عاصي الزن شخصيا. يعني بكفي تشوفوا المباراه الاخيره بين مان يونايتد وفولهام بكاس الرابطه، لا الزلمه ما راح يتخانق مع عاصي الزند. بس هذا القبضاي ما هان عليه ابدا انه رفيقه ويليان ياخذ بطاقه حمراء، لانه شوها بس شاط طابه بايده على خط المرمى، فهي البطاقه الحمراء ما عجبته بنوب للمعلم، وراح وركض فورا لعند الحكم وعيط عليه ودفشه وابصر شو سبه بالصربي. وهون الاتحاد الانجليزي بيقرر يربي فيه القرود وبيطلع قرار حرمانه لمده 8 مباريات، 3 مشان البطاقه الحمراء و5 مشان يسترجي يمد ايده مره ثانيه على الحكم. اما الاسم التالي معنا فهالزلمه شكله بياخذ دروس خصوصي عند لويس سواريز، لانه بال 2021 باحد المباريات المحتدمه بالدوري الانجليزي بين تشيلسي وتوتنهام بيتم اتهام انطونيو روديغير بعض الكوري هيونغ مين سون بعد مشاهده وخناقه صارت بيناتهم، وفيكم تقولوا الله ستره بوقتها ونفت قبل ما يجن جنون الكوري. وغير خناقاته المتكرره كمان بمره ثانيه قدر روديغير يعبر عن زعرنته او مثل ما بيقولوا خبثه الكروي بطريقه ثانيه. هذا الشيء باللقطه اللي انشهرت بالمباراه ضد ليفربول وقت حاول يحرك له نقطه الجزاء لصلاح ويلعب له فيها مشان يخلي الطابه تنحرف وما تستقر تماما بمحلها، او على الاقل كرمال يلبكه ويلعب باعصابه لمحمد صلاح. فطبعا هون الحكم شافه وما مرق له اياها بنوب لهي الحركه وفورا ناوله بطاقه صفراء على وشه. بس يعني قد ما كان روديغير خشن او ازعر فهو على الاقل بياكل جزاؤه العادل، بينما في لاعبين تانيين ابصر شو عاملين للحكام. اكيد هدول اللاعبين مهكرين القانون، وشو ما عملوا هدول اللاعبين ما بياكلوا بطاقات. طبعا انا هون عم بحكي عن الثنائي الغريم كارلوس كازيميرو وبابلو غافي. يمكن احسن شيء عمله زيدان للريال هو انه طلع لهم الوحش اللي اسمه كازيميرو وخلاه اساسي، وبالفعل هالقرار فرق كثير مع ريال مدريد وكان عامل حاسم بتتويجهم ب3 ألقاب متتاليه من ذات الاذنين. تواجد كازيميرو بمباريات الكلاسيكو مع تكليفه باغلب الاوقات برقابه ميسي قدر يغير المعادلات بشكل كبير وقدر يعطي التفوق احيانا لريال مدريد، رغم انه كمان ميسي قدر بعده مباريات يربي لكازيميرو وما قصر معه ابدا. بس الصراحه ما بيخفى على حدا بما فيهم مشجعين ريال مدريد انه كازيميرو كان مهكر التحكيم باسبانيا. يعني بتلاقي هذا اللاعب بالملعب
الملعب خبط، ضرب، تكسير، التحامات، مباكسة، كاراتيه، جيدو، واخر شيء ما بياخد شيء. يعني اذا كتير جار عليه الحكم ممكن يعطيه بطاقة صفراء باهتة. طبعا هي الفكرة توضحت مزبوط بعد انتقاله لليونايتد، لانه معاملة الحكام اختلفت كليا معه، فالزلمة لسه ما لحق يقول بسم الله يا كريم، ولهلا صار اكل 11 بطاقة، 9 منهم صفر وبطاقتين حمراء واثنيناتهم للحمر طرد مباشر. انتوا تخيلوا انه كازيميرو بهذا الموسم تذوق طعم البطاقة الحمراء المباشرة لأول مرة بمسيرته كلها، ومرة واحدة لا مرتين، واحدة قدام كريستال بالاس والثانية قدام ساوثهامبتون واللي انحرم على اثرها مجموعة من المباريات. اما الاسم الثاني اللي كمان مهكر التحكيم الاسباني فهو بالتأكيد الجولدن بوي بابلو غافي. رغم انه هالشاب بتحسه من شكله انه كيوت ولطيف وآدمي، بس هذا اللاعب على العكس تماما بأرضية الملعب. فهالشاب خلال فترة قصيرة قدر ينشهر فيها كتير، وكله من ورا مشاكله ولعبه، وقدر فورا يكون طرف دائم بصراعات الكلاسيكو بين برشلونة وريال مدريد. والغريب بغافي انه امتى ما شفت له مباراة بتلاقي طالع خلقه وعم يخانق، يعني فايز خسران متعادل دائما عم يلعب بنفس الحدة البدنية، ودائما طالع خلقه وما بيرضى ابدا بالزايحة بنوب. يعني ما فيكم تقولوا عنه الا انه هو ابو عنتر كاتالونيا. يعني وين في علقة بالملعب موجود، وين في اعتراض على الحكم موجود، وين في مشادة كلامية مع الخصم موجود. لهيك هذا اللاعب تحديدا انا كتير بنصحه بالتدخين من مبدأ خذ لك جيكارة وعود لنتفاهم ليه حلوين تعالى قدام العالم. لا مو مشان شيء، بس انه بركي بيروق دماته شوي، وساعتها بقدر اضيفه على فيديو 9 لاعبين يدخنون بالسر، وبيصح لي يساويهم 10 عوض ال9. وبصراحه يمكن طابع العصبيه هو طابع مؤثر بلعب غافي، وبخلي اسلوب لعبه يكون مختلف بوسط برشلونه غير الحريفه اللي هن بيدري وديونغ. يعني غافي بتحسه لاعب انفجاري وقادر يضغط ضغط عالي طوال الوقت. المميز انه رغم كل هالعصبيه فهو لاعب وسط مهاري وحريف، يعني بعكس باقي اللاعبين اللي بيخطروا على بالك وقت تسمع لاعب وسط بدني ومشكلجي. يعني ما انه بدني وبس، لا كمان مشكلجي، مثل التشيلي ارتورو فيدال. هلا بدنا نحكي عن فيدال، فانت هون عم تحكي عن واحد من معلميه المجال بمعنى الكلمه، واحد من اكثر اللاعبين المشكلجيين بالعالم وسيد اسياد الاجلي فوتبول. يعني يا شباب انا عن جد مجرد ما اسمع اسم فيدال بتخيله قاعد عم ياخذ بطاقه صفراء. هذا اللاعب المقاتل يلي قال عنه انطونيو كونتي اذا ذهبت للحرب ساحضر معي ارتورو فيدال. وطبعا ما في داعي احكي لكم عن خناقاته بالملعب لانه كلكم بتعرفوها، بس الزلمه مدت معه المشاكل ووصلت لبرا الملعب. فبمره من المرات بسنه 2017 وقت كان بالمانيا مع بايرن ميونخ، ارتورو فيدال فات بخناقه ضمن حانه ليليه بميونخ، وهالخناقه خلته يتورط ويدفع غرامه وصلت ل 800,000 يورو. بدك تقول لي اوف ليش شو عمل هذا الزلمه 800,000 يورو؟ لا ما في شيء سلامة خيركم، بس راح مسك واحد بالبار وكبسه قنينه فودكا على راسه وتسبب له من وراها باصابه بالراس وارتجاج بالدماغ، ولولا ستر الله كان راح فيها الزلمه وسلم النمر. اما هلا فلازم نرحب بسيد الوساخه والاسم يلي انت ناطره من اول الفيديو، الا وهو المدافع البرتغالي بيبي. هلا بيبي وعلى الرغم من انه مدافع من التوب وواحد من افضل مدافعين جيله، بس هو واحد من اكثر اللاعبين خشونه بالتاريخ واستاذ من اساتذه الخبث الكروي. وواحده من اشهر تدخلاته هو تدخله الخشن على داني الفيس بالمباراه اللي كانت بدوري ابطال اوروبا بال 2011 واللي على اثرها تلقى البطاقه الحمراء. بس يعني هذا التدخل يعتبر مجرد بهاراتها ضمن مسيره بيبي. لسه ما حكينا عن نطحه للاعبين او رفسهم او حتى دعسهم، والشغله الوحيده اللي بيبي لازم يعملها وما عملها لسه انه يخبي شفره تحت لسانه ليطلعها وقت يصير شيء على مرتبه. طبعا هو منضل مع المدافعين، وهالمره بنروح باتجاه ازعر من زعران الارجنتين وواحد من رفقات المعلم ايماليانو شيخ الزعران. طبعا هون انا عم بحكي عن ليساندرو مارتينيز. رغم انه بتشوفوا لهذا اللاعب صابغ شعره اشقر وشكله الخارجي ما كتير بيعبي عينك، بس يا سيدي انت قدام واحد من اكبر الزعران. وهاللاعب للاسف ما دري لهلا انه كره القدم هي لعبه جماعيه عاديه، ما لعبه قتاليه مثل الجودو او الكيك بوكسينج. بس الحق ليساندرو كمان مدافع ممتاز وحتى مميز بالكره، ويمكن اعتباره تلميذ من تلامذه بويول ضمن مدرسه الاسلوب القتالي بالدفاع. ولو انه زودها شوي باخر زياره له للفيلا بارك وشخصنه زياده مع اليوم بايلي وضربه بخشونه مرتين مو بس مره واحده، وقام وتركه عم يتلوى على الارض وكانه بالشباب بالدبليو دبليو اي مانو بالدوري الانجليزي. اما هلا فالساع هيك اوعى بعدوله للسلطان ملك الغضب والتعصيب. يعني اسم زلاتان ابراهيموفيتش هو القوه بمعناها الحرفي. يعني عندك شاب سويدي طويل وضخم ومعه حزام اسود بالتايكوندو، ويا ويله يا ويله يلي بيطلع له خلقه. يعني يمكن الغضب بينه وبينكم بعض الاوقات يكون ايجابي مع زلاتان وبيخليه يعرف يواجه التحديات ويرد على الصحافه بارض الملعب ويتعامل مع اللحظات الصعبه بالمباريات. بس باوقات ثانيه ولو انها نادره بتفور الكازوزه معه وبتضوج الحكايه مع ابراهيموفيتش وبيفقد السيطره على اعصابه بشي موقف، وبتخلي اللي بيتخانق معه يندم على اخت الساعه اللي استفزه فيها. ودائما خليها قاعده عندك، اياك واللعب مع السلطان. وما في داعي نرجع كتير لورا لنشوف الحاله اللي عباه فيها كف للمدافع سلفاتوري ارونيكا
باحدى مباريات الكالتشيو. بس يعني للاسف زلاتان قرب كثير من الاعتزال، ورح نبطل نشوف جواله الخياليه بالملاعب، وكمان للاسف رح نبطل نشوف ابداعه بضرب الكفوف. اما اللي ما كان يعتزل وما كان يبطل مشاكله واللي مستحيل يتوقف عن العي ووجع الراس هو الاسم العاشر معنا، واللي اصلا انا مخبيه للاخير، سيرجيو راموس. هلا بالله انتم من كل عائلكم بدكم ياني اني اقعد احكي لكم واعد لكم خناقات ومشاكل راموس؟ لك الزلمه وقت حبوا يكرموه سموه المستر ريد كارد. يعني عندك 28 بطاقه حمراء لسيد الطرد بال10 ل 15 سنه الاخيره ليكون راموس سيد الطرد بدون منازع. يعني صحيح هو مدافع من الطراز الثقيل، بس كمان مش كلجي من الطراز الثقيل، لدرجه انه الزلمه يمكن صارت القصه عنده هوايه. يعني مثل ما في ناس عندها هوايه تجميع الطوابع، او في مثل رونالدو عنده هوايه بتحطيم الارقام القياسيه، في عندك المعلم راموس هوايته انه يجمع البطاقات. ويمكن الله العليم هذا الزلمه جايب ألبوم ومجمعهم هدول البطاقات ومبسوط فيهم خيرات الله. والغريب انه بعد كل المشاكل والخبط والقتل يلي اكله ميسي من راموس بكل لعبه كلاسيكو، اجوا هدول اللاعبين اجتمعوا مع بعضهم البعض بباريس سان جيرمان وصارت علاقتهم مميزه جدا مثل السمنه على العسل. لا وبعدها بيطلع راموس وبيصرح انه ميسي برايه هو الجوت وانه هو افضل لاعب بالتاريخ. والله اصيل وزقرتي ومعدل يا راموس. طبعا هي قائمه ال10 لاعبين يلي دائما معصبين، لهيك فورا الله يرضى عليكم حطوا لايك واشتراك اذا ماكم مشتركين بلا ما تخلوني اعصب عليكم، ولا تنسوا تعملوا تاج لرفيقكم اللي بيروح على حجز سداسي خصوصا ليعمل مشاكل. وعمتم مساء، باي باي.